معبوش البطاطا ال crispy من منتجاتنا الجديدة. هيدا المعبوش البطاطا رح يحبوه الصغار قبل الكبار لأنه مفضلة عند الكل. فيكن تستفيدوا منه، بتحطوه مع بجانب وصفات الكبسات، أي كبسة بدجاج أو بلحم أو بدون لحوم، كتير طيب مع المعدس. جربوا ترشوا منه مع المعدس أو أنواع من المجدرة، كتير طيب مع المقالي، مع الأومليت بيض، رشوه على الأومليت بيض، بيض وبندورة كمان كتير طيب معهم. جربوه مع كل أنواع المعكرونة، رشوه على المعكرونة أو سلطات المعكرونة ولا أطيب. نحن بنغسل البطاطا وبنبرشها وبنقليها طازة وفريش، بنعمل لها تتبيلة كتير مميزة. شايفين ما أحلى لونها بالقلي. وبعدين بنجهز لها التتبيلة، وفيكن تقدموه كمان مع كتير طبخات مثل صواني الدجاج بالفرن. اللي بحب الأكل ال spicy فيكن ترشوه على صواني الدجاج بالفرن، صواني اللحوم بالفرن، أي وصفة انتو بتحبوها. جربوا هيدا المعبوش كتير مميز بالنكهات وبالطعم.